السلام عليكم الناس الكل. بعد الماتش بتاع الاتحاد الرياضي المنستيري وشبيبة القبائل، يعني شفنا الحقيقة ماتش مردود محتشم الحقيقة من الاتحاد المنستيري. كنا نستناو ماتش خير من هكا برشا. الاتحاد المنستيري كنا نستناو انه يجم يعمل نتيجة ايجابية في مباراة الذهاب هذا باش يمشي للجزائر باكثر اريحية، لكن شفنا اليوم الحقيقة ماتش خيبة امل، خيبة امل الحقيقة كبيرة في مردود الاتحاد المنستيري. هزيمة 3 أهداف مقابل 0، هزيمة قاسية الحقيقة في ماتش الذهاب. الحقيقة ايش باش نقولوا؟ معناها المردود نتاع الاتحاد المنستيري راهو يعكس مردود البطولة التونسية. معناها كي تشوف انت مردود تاع الاتحاد المنستيري اللي هو فريق في ال4 5 سنوات الاخرانيين كل عام نشوفوه يحتل مراكز متقدمة، سواء المركز الثاني ولا الثالث، وتشوف معناها مردوده في المسابقات الافريقيه، تعرف اللي مردود نتاع ال championnat نتاع تونس مردود الحقيقة ضعيف برشا. اللاعبين المحليين معناها ما ينجموش يقدموا برشا معناها بالفريق. ترجي معناها تشوفها انت في l'Afrique تتقارع شوية للجمعيات الكبار وكل بحكم les étrangers اللي تجيب فيهم والجوارات اللي تجيب فيهم. اما الحقيقة معناها الجوارات المحليين في ال championnat حدهم حد championnat، معناها ما تنجمش في l'Afrique تلعب جوارات كي من هكا، ما تنجمش تقدم جوارات كي من هكا. تشوف انت في ال championnat تو كي تلعب المستير عامله zéro défaite في ال championnat، حتى خساره. وتشوف اليوم معناها المردود نتاعها امام شبيبة القبايل، ما عدينا نحكيو على زوز ثلاثة فرص معناها في الشوط الأول. الحقيقة من بعد ما شفناش برشا لعب وأخطاء معناها كبيرة وكبيرة برشا، أخطاء بدائية دفاعيا وفي التمركز. تشوف الأهداف اللي قبلتهم، معناها الحقيقة أهداف تحشم. معناها تشوف الهدف الأولاني centrage l'attaquant، معناها ما بين خمسة ولا ستة جوارات واقفين يتفرجوا فيه، ما فما حتى واحد طلع عليه، ما فما حتى واحد pressa يحل l'angle ويشوت يماركي. تشوف معناها فماش pressing في وسط الميدان، ما فماش ضغط على حامل الكورة. normalement انت اللي تلعب في بلادك، انت اللي مطالب انك تقدم اكثر قدام، مطالب انت انك تضغط وتبحث عن نتيجة. ما شفناش هذايا. معناها فخر الدين بن يوسف ماتش كامل يطولوا عليه في الكورة، هو ظاهر معناها اللاعب مازال بدنيا ماهوش حاضر وتكتيكيا مازال ماهوش في forme كبيرة. ما تنجمش تلعب معناها 90 دقيقة بفخر الدين بن يوسف. كيف كيف معناها في الدفاع شفنا في الهدف الثاني والثالث اخطاء، معناها l'alignement يلعبوا، حبوا يلعبوا خطة التسلل، اللي شفنا اخطاء كيف كيف في l'alignement. الحقيقة معناها المردود محتشم ظهر به اليوم الاتحاد الرياضي المنستيري. نتفهم معناها غضب الجماهير، خاصة انه قبل الماتش معناها الناس الكل كانت تتصور انه الاتحاد المنستيري قادر انه ينتصر في مباراة اليوم وقادر انه يعمل نتيجة ايجابية. هذا ما شفناهوش على ال terrain. ما فهمتش معناها شنو هو المشكل بالضبط اليوم في الاتحاد المنستيري. كان تنجم تعمل خير من هكا برشا، كان تنجم على الاقل تحافظ حتى على نتيجة تاع 1-0، 2-0، وتمشي تحاول تمشي للجزائر بأكثر حظوظ وأنها تجيب ورقة ترشح من الجزائر. لكن الحقيقة 3 أهداف كاملة. شوف الحقيقة الهدف الثالث زاد معناها contre-attaque، بعد معناها هجمة من الاتحاد المنستيري، تقطع الكورة زوز ثلاثة passes تلقى روحك معناها tête à tête مع الجول. ما فماش pressing، ما فماش ضغط على حامل الكورة. ستة جوارات معناها من الاتحاد المنستيري مقابلهم زوز من شبيبة القبائل يتمكنوا من التهديف. donc ان شاء الله نحن نتمناه الاتحاد الرياضي المنستيري في مباراة العودة يحاول معناها يقدم مباراة ما خير. النتيجة مش مهمة الحقيقة، الأهم للجماهير هو المردود. ان شاء الله في مباراة العودة يربح معناها ويتمكن هو زادة من تسجيل 3 أهداف. الكورة راه ما فيهاش أحكام مسبقة، الكورة ما تعرفش عليها. ينجم خويا في ماتش ال retour يبداو في نهارهم جوارات الاتحاد المنستيري ويقدموا مباراة كبيرة ويتمكنوا من الترشح، وان شاء الله ان شاء الله ذاك اللي نتمناوه.